هلا بالحب. هلا بالحبيب، ايش عندك بالله؟ اطربنا. ابشر ابشر. يقول خابرتها وخابرتني. ايه. وموعد وياها طلبت. وردت منها يكون باكر، قالت اصبر للسبت. ويوم يوم اصبر وعدهن ومن الحساب تعبت. ولما اجى موعدنا ايه انا بسرعة تشيكت وتعطرت. اويلي. والطريق اصبح شطوله واحس نفسي تاخرت. ايه. ولما وصلت الموعد انا هنا كل شيء ما شفت. وعلى اقرب هاتف انا غضبان ركضت. هي من الرنه الاولى علي راسا جاوبت، هي بس قالت الو. واني سبيت وشتمت، قلت انتي اتعس ما شفت. ولما انهديت شوية ضاوع، ولما انهديت شوية قالت هاي حسون شردت. قلت على الموعد يا روشيني جيتك، على الموعد يا روشيني جيتك، وتالي فشلان رجعت. وضحكت ضحكه طويلة قالت يا حبيبي يا مضيع، اليوم جمعه واحنا موعدنا السبت. اويلي. مسبق للموعد. ايه طبعا.